بليز يعرفون شو ذنهاب مرحبا جميع، معكم صيدا. اليوم جبت لكم تقرير عن مسلسل قرية البحر شات شات شات. بس قبل لا نبدأ حطوا لايك واشتركوا بالقناة ويلا نبدأ. اسم المسلسل قرية البحر شات شات شات، ناصر كوميدي رومانسي مالي دراما. عدد الحلقات 16. البلد المنتج كوريا الجنوبية. شبكة العرض TVN. موعد البث 28 أغسطس عام 2021. أيام العرض السبت والأحد. قصة المسلسل: طبيبة أسنان قاسية تنتقل إلى قرية عدن الشاطئ، تتعرف على رجل عاطل يعمل مع وظيفة مؤقتة إلى الأخرى، ويساعد جميع سكان القرية بقلب جميل. أما أبطال المسلسل: شين مين في الدور نون هي جين، لي سون هو في الدور هون دو شيك. وبس هذا نهاية الفيديو، أتمنى عجبكم، بس أكيد عجبكم لأنه صيدا اللي سوته. فيا لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، وباي.